السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ ازيكم يا احلى ناس في الدنيا. يا رب تكونوا كلكم بألف خير. النهارده لقيت الحمد لله عندي غدا من امبارح. كنت عاملة بامية ورز وبانيه وباقي منه كتير يعني. فقلت بقى بصيت في المطبخ كده لقيت الشفاط. الدهون مليته، مش عارفة. بقالي كتير ما نزلتوش وما غسلتوش. فقلت انزله واغسله. ومش عارفة الدهون دي هتبقى صعبة ليه، بس انا جبت ده اسمه باور 1 من عند بتاع الصابون. والله بس حلو يعني، برش رشتين كده لقيت الدهون بتنزل بالسلكة كده ما بدعكش. قلبي كتير مبسوط. بصوا بقى المروحة عاملة ازاي. صعب صعب صعب. انا بقالي تقريبا سنة. شكلها صعب والله، بنساه خالص الشفاط ده. البتاع ده كمان تحفة بجد، هعتمده تحفة. خلي البتاع كده يعني الدهون بتنزل من غير اي حاجة، يا دوبك رشته رشتين واسيبه 5 دقايق عليه والدهون بتمشي كده من غير دعك ولا تعب ولا مجهود. انا اول مرة اجيبه بس بصراحة عجبني قوي. المشكلة دلوقتي بس في ايه، في ايدي، ان انا ملبستش جلافز. بخلي ايدي بتحرقني جدا. مش مشكلة، هرشه كده واسيبه 5 دقايق الدهون بس تنزل واوريه لكم. جميل. سبته 5 دقايق ورجعت لقيت سلكه ناشفه خالص مفيهاش حاجه. بصوا الدهون بتطلع من غير مجهود والله، من غير ما مش بدعك حتى، فبسرح. بس بيبقى في حتت عنيده شويه فبدوس عليها، لكن غير كده بتطلع عادي خالص. في حتت بس بتبقى ايه، يعني الدهون فيها عنيده شويه ماسكه شويه، بس والله بتطلع عادي، مش لازقه اهو. بصوا ضغطه بسيطه اهي. بس ان شاء الله مش هسيبه يوصل للحاله دي تاني، يعني كل ما احس ان هو خلاص في دهون هعمله الظهر.
بصوا بقى جميل ازاي، والله العظيم بقى زي الفل. والله ما تعبت فيه ومخدش مني 5 دقايق، بالظبط 6 دقايق. هعلقه تاني بقى وهوريهولكم. بعد ما خلصت الشفاط وعجبني بصراحه تنظيفه بقى كان جميل، وهجربه كده في البوتاجاز. بس انا خايفه ابوظ البوتاجاز عشان يستلس، لما بحط عليه حاجه مزيل للدهون بيبقى ابيض كده زي الحته دي. انا هجرب في حته صغيره، لو نفع كان بيها، ما نفعش خلاص. ثواني كده، استنوني كده اشوف واجرب ولو نفع هقول. بصوا هخلي البوتاجاز الدهون اللي كانت فيه كويس، بس في بص الحتت البيضه دي اهي، دي ابيضت. الحرف كله اللي هو اللي بره الاستانلس ده كله ابيض، لكن جوه البوتاجاز شال الدهون. ده رز بشعريه وبانيه وبطاطس وبتنجان مخلل والباميه، وده كان غدانا النهارده بعد تعب اليوم. ما كانش تعب قوي يعني. لو عجبكم الفيديو اعملي 3 لايكات واشتركي في القناه. باي.